السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم هذا الفيديو ان شاء الله عباره عن وصفه لتقويه المناعه. هذه الوصفه لتقويه المناعه وحد من انتشار العدوى ديال هذاك المرض اللي بعدوا علينا، وايضا لعلاج الم الحمى والصدر وتضيق التنفس. واللي كيحس بهاد الاعراض يدير هاد الوصفه. هاد عباره عن شوربه ان شاء الله لتقويه المناعه، وايضا حتى للاصحاء اللي عندهم، اللي بغاو يقويو المناعه ديالتهم باش ما يتعادوش من هذا الوباء. يقدروا يديروا هذه الشوربه ان شاء الله. يعني كتليق للكبار والصغار وكلشي، وللمرضى وللاصحاء. غير غير بارطاجيو مع الاصدقاء ومع الاحباب باش تعم الفائده. هذه الشوربه هانتوما ساهله ماهله، ما فيهاش شي تعقيدات ولا شي مكونات اللي هي واعره. يعني ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي واعره. غادي نشربها قدامكم باش تشوفوا انها شوربه كتحتوي على مكونات ساهلين ماهلين، ما فيهمش حتى تعقيدات ولا والو. بمكونات عندكم في الدار ان شاء الله غتستعملوا هذه الشوربه لتقويه المناعه، لعلاج الانفلونزا، لعلاج الم الصدر والحمى، لعلاج هذاك الوباء الله يبعدو علينا، ولتقويه المناعه ولرفع المناعه للاصحاء ان شاء الله، للكبار والصغار. تابعوا معايا الوصفه من الاول الى الاخير باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير ان شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله على بركة الله. غنبداو ان شاء الله بالمكونات ديال هاد الشوربه، وايضا بالطريقه ديالها ان شاء الله. تابعوا معنا الفيديو ان شاء الله من اول الى الاخر. اول مكون ان شاء الله الرئيسي، المكون الرئيسي ديال هاد الشوربه هو البصل الاحمر. البصل الاحمر غني عن التعريف. عارفين بان البصل الاحمر وبخصوص يكون احمر، ما يكونش شي لون اخر، لان الاحمر فيه منافع كثيره وفيه انتيبيوتيك، يعني مضاد حيوي طبيعي كيساعد على تنقية الصدر ديالنا من مشاكل الكحة والجهاز التنفسي، وايضا السموم اللي كتكون في الجو اللي كنتنفسوها كلها كيقضي عليها هاد البصل الاحمر. راه زوين، دواء طبيعي من داكشي، مضاد حيوي من داكشي كيقضي على هاد المشاكل. وهذا البصل الاحمر ان شاء الله غنحتاجوا منه 3 حبات متوسطين الحجم. هادو هما المكونات ان شاء الله اللي غادي نحتاجوا. هذا اول مكون. اش غنديروا؟ غادي ان شاء الله غنقيوه وغنغسلوه ان شاء الله. وانتم تابعوا معايا ان شاء الله كلشي المراحل غنوري لبنياتي كاملين، لان غنقيو غير ديك القشره الخارجيه ان شاء الله بحال هكايا، وغادي نغسلوه وغنرجعوا لكم بنياتي. بسم الله على بركه الله. بعد ما نقيناها وغسلناها مزيان، ها ما جبنا غنقطعوها ان شاء الله الى اطراف صغيره على هذا الشكل بحال هكايا. اللي غادي نقطعوها لهاد القطع غنديروها في واحد الانيه اللي هي غنطيب فيها ان شاء الله. بعد ما قطعنا البصل ديالنا، دوك 3 البصل على هذا الشكل حطيناها في هذا الاناء. هانتوما كتشوفوا اش غنزيدوا عليهم المكونات اللي غنزيدوا عليهم ان شاء الله باش تعطينا مناعه ان شاء الله، وتقوينا الطاقه ديالنا، وتقوينا المناعه، وتقضينا على دوك المشاكل اللي عندنا. غنديروا الباديان. هذه راه النجمه، هذا كتشوفوا واخا كتشوفوها هكا معديه مقطعه، راه هي نجمه الباديان. كلش كيقول لها نجمه الباديان او اليانسون. ومكون اخر ان شاء الله هو القرنفل، حبات القرنفل او عود النوار او المسمار. هادو هما المكونات الاخرين اللي غادي نزيدهم ان شاء الله. غنديروا حساب 5 الباديانات. غنديروا 5 الباديانات حسابهم، واخا كيكونوا مقطعين. انا عيني ميزاني غناخذ قيمه 5 الباديانات اللي هما نجمه الباديان، راه معروف هذا المكون. وغناخذوا 7 الحبات تاع القرنفل من هادو بحال هكايا، 7 القرنفلات بحال هادو. اش غنديروا؟ غناخذوا هادو ان شاء الله قيمه 5 الباديانات، غناخذوهم ان شاء الله
حنا عينينا وميزاننا بحال هكا غناخذوهم بحال هكا. هانتوما راه كتكون نجمه، ولكن هي النجمه تهرسوا ليا كاملين لان ما بقاوش كلهم صحاح. نحاول ناخذ اللي هما قيمة 5 بحال هكا. ها هما قيمة 5 الباديانات هما هادو، وغناخذو معاهم 7 الحبات تاع القرنفل. يعني غنحسب 7 الحبات تاع القرنفل بحال هكايا. هما 4 5 6 7 غناخذهم دوكا غنغسلهم وغنرجع ليكم. بعد ما غسلتوها نتوما كتشوفوا، لان عندي انا الباديان ماشي صاين، نتوما اللي عندكم باديان صاين غسلوهم صحاحهم ورميهم. انا غادي ندير هاد الشاش عندي كنستعملو بهاد الطريقه. هانتوما غتشوفوا غندير هاد الفرص من الشاش باش يسهل عليا من طيب ويطلق ليا في البصله نحيدو. كتجي ساهله. 5 الباديانات و7 الحبات ديال القرنفل بحال هكايا. غنكون منهم كموسه بحال هكايا باش ان شاء الله غادي نديرها مع البصل، ونرخف هاد الكموسه باش تطلق ليا مزيان مع البصل. ها نتوما كتشوفوا كيفاش غنديرها. ها هي غادي نديرها هنايا باش تسهل ليا. بعد ما درنا الكموسه دوكا غادي نكبو الماء طايب، غنصبو عليهم الماء طايب. هانتوما الماء الغليان. علاش الماء الغليان؟ لان البصله الا درنا عليها الماء البارد غادي تجيف لينا، يعني تكنزز لينا وما تبقاش طيب لينا. اما الا درنا الماء الغليان دغيا غادي طيب. يعني البصل الماء اللي غادي يتقاد لينا مع البصل ديالنا بحال هكايا. هانتوما كتشوفوا. ودوكا غنديو على النار ان شاء الله باش يطيب لينا. بعد ما طابت لينا نتوما كتشوفوا البصله طابت لينا مزيان مع ديك الكموسه اللي فيها حبه الباديان والقرنفل، غنحيدوها ان شاء الله. نتوما كتشوفوا كتسهل علينا ملي كنديروا لها بحال هاد الكموسه، كتسهل علينا باش غنحيدوها بحال هكايا. هانتوما كتسهل علينا. ها هي باقا واحد شويه طاحت لينا غنحيدها. هي صافي كتبقى لينا هاد البصله ها هي طايبه. اش غنديروا؟ غنطحنوها بالميكسور بلونجور ديال اليدوي، غنطحنوها به باش غنردوها ان شاء الله بحال البلونجور اللي عنده بحال هذا. اللي ما عندوش يدير الميكسور ديال العصير، ولكن تتبرد شويه، تتبرد باش ما تخسرش لكم لا ماشين ديالكم. هانتوما ها هما الشكل ديال الحساء ديالنا كما طحناها كيفاش ولات. كتجي خاتره وكتجي زوينه. هذه هي الشكل ديالها. وننتقل ان شاء الله الى التقديم ديالنا ان شاء الله. بسم الله. هذا هي الحساء ديالنا ان شاء الله. غنقدموها بحال هكايا في زلافه ديالنا للمريض. هذه الحساء كتجي زوينه. هذه هي الشوربه ديالتنا اللي غادي نقدموها ان شاء الله للمريض ديالنا اللي كيكون عنده الكحه والسعال وتنظيف الصدر ديالنا وعنده المشاكل ديال داك الوباء الله يهزو علينا. وكتليق للكبار والصغار، ما عندهم حتى شي اعراض جانبيه، غير البصل الاحمر والباديان والقرنفل. وما ادراك ان الباديان معروف انه راه منظف قوي وكيعطي المناعه للجسم مزيان. والقرنفل واللي ما عندوش الباديان يقدر يكتفي غير بالقرنفل. غير القرنفل يذوب الحبات. درنا حنا 7 الحبات، ثم تقدروا ديروا 15 حبه من القرنفل في بلاصه الباديان اللي ما عندوش الباديان. هذه هي الشوربه ديالتنا ان شاء الله اللي غادي ان شاء الله غنتناولوها قبل النوم. غتتناولوا زلافه قبل النوم في المريض حتى يقرب ينعس، يخلي اخر حاجه ويتناول هاد الزلافه يوميا لمده 7 ايام. لمده 7 ايام صافي غيتنظف ليه ان شاء الله الصدر ديالو والرئه ديالو، وما يبقاش عنده هذاك المرض. الله يهزو علينا والله يحفظ كلشي جميع المسلمين ويرفعوا علينا يا ربي. ونتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم ابنياتي ووليداتي، وتبارطاجيوها مع المرضى كلهم اللي كتعرفوهم انهم
عندهم مرض عطيوها ليهم. وملاحظه راه ماشي غير اللي كيكون مريض وعنده مشاكل ديال الصدر والتنفس والكحه وتنظيف الرئتين من جميع امراض ديال البرد وديال هاد الوباء ان شاء الله. حتى اللي باغي ما خايف من المرض وما باغيش يدير الوقايه، يعني وقايه احسن من الف علاج، كيقولوا وقايه مزيانه، يشرب هاد الحساء، راها زوينه، يشربها حتى هو زلفه في الليل قبل النوم، حتى هي وقايه كتسخن ليه الصدر ديالو وكترفع ليه المناعه. يعني المناعه كترفع، ملي كترفع لك المناعه ما تخافش من داك المرض ان شاء الله يعديك ولا يعديك شي حد، ما تخافش منه. ملاحظه، هاد الشوربه بنياتي وليداتي ما تحتاج لا توابل لا والو، غير هذاك البارديان وهذاك القرنفل والبصل كتجي بنينه بدون لا ملح ولا حتى شي حاجه. ما خطاي الا بغيتو ديروا الاطفال ديالكم الا ما جاتهمش بنينه، هما هي بنينه حلوه من داك الشيء. الا ما جاتهمش بنينه ديروا لهم واحد شويه ديال الملح، ما كنديروا لا حتى اضافات ما والو، بحال هكايا تشربوها ان شاء الله، راها بنينه. نتمنى هاد الوصفه تكون عجبتكم. ولا عجبتكم بارطاجيوها مع الاصدقاء ومع الاحباب لتعم الفائده ان شاء الله.